ماتش صعود كاس عالم، رايح تجيب لي واحد مين ده؟ مين ده يا عم احمد سعد؟ ده مين ده؟ بيغني ايه؟ بيعمل ايه ده؟ بيبيع ايه في البلد؟ انت ما تعصبوناش يا عم بقى، ما تجيب لي رقاصه وحزمها، حزمها ايه؟ لبسها بكيني. مطرب يا ابني، مطرب؟ ما تقولش مطرب يا فندم بعد اذنك. ايه اللي مطرب؟ فين انا اقول لك ايه؟ فين محمد فؤاد؟ واجهه مشرفه لمصر، ولا ده؟ ولا هو عشان معاه فلوس فباخد منه ضرايب؟ هو انتوا اعتراض وخلاص؟ مش اعتراض بجد والله. اي حد بيفهم يقول لك كده. جايب لي مين انت؟ انت معترض على احمد سعد كمان؟ انا معترض على، ما هو غلط. ليه؟ ايه اللي ده ليه؟ بيغني ويما راح وقف قدام زيزو وغنى له الاغنيه تليق بيه. شوف انت ايه وانا ايه. سبحان الله، الطيور على اشكالها. لما بيقول له شوف انت كنت فين؟ الطيور على اشكالها تقع. لا الاغنيه ما بتقولش كده واحنا كلنا عارفين. بتقول ايه؟ بتقول ايه؟ بتهينه. مين اللي قال لك؟ شوف انت فين وانا فين. زيزو فين؟ زيزو فين؟ زيزو في الاهلي. لعب ايه؟ لعب ولا مش هيعمل حاجه. لعب كاس عالم انديه؟ والله ما هيعمل حاجه.